بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة إثبات تحريف الكتاب المقدس. والنهاردة هنقرأ اقتباس في غاية الأهمية بيتكلم عن أسباب ظهور التحريفات أثناء عملية النسخ. في البداية لو انت مهتم بالحوار الاسلامي المسيحي ومهتم تحديدا بالنقد الكتابي، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الاحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الاشعارات بكل الحلقات الجديدة. الاقتباس اللي هنقرأ منه النهاردة من مرجع قرينا منه قبل كده، من الترجمة اليسوعية. هنفتح مع بعض نسخة للكتاب المقدس، ترجمة الرهبانية اليسوعية او الترجمة اليسوعية، مدخل إلى العهد الجديد، دار المشرق ببيروت، صفحة رقم 12 و13. وقلت قبل كده إن الترجمة اليسوعية ترجمة ممتازة جدا. في البداية خالص قبل ما نقرأ نص الكتاب المقدس بنلاقي فيه مدخل إلى الكتاب المقدس، وبعد كده مدخل إلى العهد القديم، وبعد كده مدخل لكل سفر. وفي العهد الجديد قبل ما نبتدي في العهد الجديد بنلاقي مدخل إلى العهد الجديد، وبعد كده مدخل قبل كل سفر مع الهوامش والتعليقات وهكذا. فهنقرأ من المدخل إلى العهد الجديد اللي موجود قبل بداية العهد الجديد في الترجمة اليسوعية. هنا بيتكلم عن مخطوطات العهد الجديد وبيقول الآتي: إن نسخ العهد الجديد التي وصلت إلينا ليست كلها واحدة، بل يمكن المرء أن يرى فيها فوارق مختلفة الأهمية. فهنا بيتكلم على إن مخطوطات العهد الجديد ليست متطابقة، ليست كلها واحدة، والاختلافات ما بين المخطوطات، الفوارق ما بين المخطوطات مختلفة الأهمية. مختلفة الأهمية، النقطة دي احنا ألقينا عليها بعض الضوء قبل كده، ان بعض الاختلافات مهمة ومؤثرة وبعض الاختلافات تافهة. وقلنا ان غالبا الاخطاء العفوية غير المقصودة او التحريفات اللي جاءت نتاج اخطاء عفوية غير مقصودة دي غالبا اخطاء ملهاش اهمية كبيرة، او اختلافات ملهاش اهمية كبيرة وسهلة اكتشافها. لكن التحريفات اللي ليها اهمية كبيرة هي التحريفات اللي جت نتيجة تحريف متعمد ومقصود، وان الناسخ بيغير النص عن قصد وعن عمد. بيكمل وبيقول: لكن عددها كثير جدا على كل حال. يعني عدد الاختلافات ما بين المخطوطات كثير جدا في النهاية، سواء كانت مهمة ولا مش مهمة، عددها كثير جدا. وقرينا اقتباس قبل كده بيقول ان عدد الاختلافات ما بين المخطوطات عدد رهيب جدا جدا، وخصوصا ما بين مخطوطات العهد الجديد عدد الاختلافات ما بين مخطوطات العهد الجديد اكتر من عدد كلمات العهد الجديد نفسها. بيتكلم عن انواع هذه الاختلافات وبيقول: هناك طائفة من الفوارق لا تتناول سوى بعض قواعد الصرف والنحو او الالفاظ او ترتيب الكلام. يعني اختلافات تافهة بسيطة، يعني نقدر نفهم الاختلاف ده جه على اساس ايه وما بيغيرش معنى النص قد كده. وبعدين: ولكن هناك فوارق أخرى بين المخطوطات تتناول معنى فقرات برمتها. يعني في بعض الاختلافات ما بين المخطوطات بتأثر على معنى الفقرة ككل، يعني النص معناه بيختلف نتيجة هذا الاختلاف أو نتاج هذا التحريف. ودي نقطة في غاية الأهمية، لأن احنا بنجد أن كثير جدا جدا من المسيحيين بيستشهدوا ببعض النصوص زي ما هي موجودة في الفان دايك، وما بيراعيش ان ممكن ده يكون خطأ في الترجمة. يعني ممكن النص اليوناني ما يكونش فيه مشاكل بس النص مترجم غلط، وممكن يكون النص اليوناني نفسه فيه مشكلة. يعني مثلا النص بيقول أنا قد رأيت وشهدت أن هذا هو ابن الله. النص في أقدم المخطوطات ما بيقولش ابن الله، وهو بيستشهد بالنص علشان عبارة ابن الله في هذا السياق له معنى محدد بالنسبة له. لكن احنا بنكتشف ان النص ما بيقولش ابن الله، مثلا بيقول ابن الإنسان. فالموضوع بيختلف تماما. يبقى ممكن تغيير في كلمة يأثر في معنى فقرة برمتها. ودي نقطة مهمة، ان ممكن التحريف في حد ذاته يكون بسيط،
ممكن اغير في حرف واحد يغير معنى كلمة، او اغير كلمة يغير معنى فقرة. لان احنا قلنا المرة اللي فاتت يمكن احنا عندنا عدد رهيب جدا جدا من الاختلافات، 2% او 5% بس منهم تحريفات مهمة. فاحنا قلنا ان ال5% دول ممكن يطلعوا بتاع 2000 اختلاف ولا 5000 اختلاف. لما اغير في حرف يغير لي معنى كلمة، او اغير في كلمة يغير لي معنى نص. يبقى بالتالي نسبة التحريف بنسبة مئوية. لو النص ده 20 حرف وانا غيرت في حرف، بس الحرف اللي انا غيرته غير لي كلمة والكلمة غير لي معنى نص، يبقى المسألة مش بنسبة مئوية، المسألة بمدى تأثير هذا التحريف على معنى الفقرة. فهنا بيقول: ولكن هناك فوارق أخرى بين المخطوطات تتناول معنى فقرات برمتها، واكتشاف مصدر هذه الفوارق ليس بالأمر العسير، فإن نص العهد الجديد قد نسخ ثم نسخ طوال قرون كثيرة بيد نساخ صلاحهم للعمل متفاوت. فهو بيقول احنا عندنا مخطوطات كثيرة ان نص العهد الجديد نسخ ثم نسخ، بمعنى ان في اجيال ما بين الاصل واقدم مخطوطة ما بين ايدينا. وبعدين ايه بقى سبب وجود هذه الفوارق ما بين المخطوطات؟ قال لك رقم واحد ان النص ده بينسخ طوال قرون كثيرة بيد نساخ صلاحهم للعمل متفاوت. يعني في بعض النساخ مهرة، في بعض النساخ أقل مهارة، فالناسخ الأمهر بيرتكب أخطاء أقل. لكن خلي بالك إن مهارة الناسخ بتأثر فقط على عدد الأخطاء العفوية غير المقصودة اللي هو بيرتكبها. لكن ممكن يكون ناسخ ماهر جدا لا يرتكب اي اخطاء عفوية غير مقصودة، لكن ده ما يمنعش انه ممكن يرتكب تحريفات مقصودة ومتعمدة، يغير في النص عن عمد. فهنا بيقول لك يد نساخ صلاحهم للعمل متفاوت، ده له علاقة بالاخطاء العفوية غير المقصودة. وايه كمان؟ وما من واحد منهم معصوم من مختلف الاخطاء التي تحول دون ان تتصف اي نسخة كانت، مهما بذل فيها من الجهد بالموافقة التامة للمثال الذي أخذت عنه. يعني هو بيقول أنا عندي المخطوطة القديمة وعايز أعمل مخطوطة جديدة، بجيب ناسخ، الناسخ ده بينقل النص من القديم إلى الجديد. فهو بيدعي إن بسبب تفاوت مهارة النساخ ده بيمنع إن النسخة الجديدة تكون معصومة من مختلف الأخطاء، ومهما بذل فيها من جهد النسخة الجديدة هتبقى متفاوتة، مش هتبقى متطابقة مع النسخة القديمة. أنا بقول إن هذا الكلام باطل، وإن ممكن للناسخ إنه يأخذ احتياطاته وإنه ينسخ النص زي ما هو مظبوط من غير ما يغلط ولا غلطة. ده بعمل بشري، مش علشان البشر فيهم نقص، ده معناه ان لازم النسخة الجديدة تطلع ناقصة. ممكن اراجعها مرة واثنين وثلاثة، لكن لو انا مش مهتم اني ازيل كل الاخطاء واني اخلي النسخة الجديدة متطابقة مع النسخة القديمة، يبقى لن ابذل المجهود الذهني المطلوب علشان النسخة الجديدة تطلع مطابقة للنسخة القديمة. لكن مفيش حاجة اسمها قاعدة ان لازم النسخة الجديدة تطلع مختلفة عن النسخة القديمة مهما بذل من جهد، ده مش صحيح. فهو الواقع ان يمكن النساخ المسيحيين ما بذلوش الجهد الكافي علشان المخطوطات الجديدة تطلع متطابقة مع المخطوطات القديمة، لكن مش هي دي المشكلة. الأخطاء العفوية غير المقصودة مش هي المشكلة، المشكلة في التحريفات المقصودة المتعمدة. هنا بقى بيقول: يضاف إلى ذلك أن بعض النساخ حاولوا أحيانا عن حسن نية أن يصوبوا ما جاء في مثالهم، وبدا لهم أنه يحتوي أخطاء واضحة أو قلة دقة في التعبير اللاهوتي. خلي بالك هنا بيقول إيه؟ إن بعض النساخ عن قصد، عن عمد، لكن هو بيقول إيه؟ عن حسن نية.
عن حسن نية ده ادعاء لا تستطيع اثباته، لان انت لازم تشوف الناسخ نفسه اللي حرف وتتحرى حوالين دوافعه هو ونواياه، وده امر لا تستطيع الخروج به من خلال دراسة المخطوطات فقط. انا ما ينفعش من خلال مقارنة المخطوطات ان انا احكم على نية الناسخ، ما اقدرش الا لو في قرينة خارجية. لكن انا اقدر اكتشف ان النص ده تم تحريفه عن عمد. ايه دوافع الشخص اللي حرف؟ هل هو كان حسن النية ولا سيء النية؟ انا ما اقدرش اعرف. ممكن اعرف اصل ده اراد ان يصوب مثلا شيء لاهوتي، او اراد انه يزيل من صعوبة النص ويوضح فيه او يشرحه او ايا كان من الحاجات اللي احنا قريناها قبل كده. طب هو كان بيعمل ده بحسن نية ولا سوء نية؟ ما اقدرش احكم على قلبه. المهم ان هنا الترجمة اليسوعية بتثبت ان النساخ كانوا بيحرفوا عن عمد. طب هو ليه متمسك في حتة حسن نية؟ علشان احنا لو فتحنا الباب او لو المسيحيين فتحوا الباب ان النساخ كانوا بيحرفوا عن عمد بسوء نية، بسوء نية يعني هم قصدهم يفسدوا الكتب المقدسة، دي هتبقى مصيبة كبيرة. رغم ان احنا قرأنا اقتباسات تاريخية قديمة، ابرزها مثلا لأمبروسيوس اسقف ليون لما قال في كتابه شرح الإيمان المسيحي ان الهراطقة كانوا بيفسدوا الكتب المقدسة علشان يدخلوا مثل هذه الهرطقات. وقرينا كلام ديونيسيوس اسقف كورنثوس لما كان بيقول اذا كانوا الهراطقة المجرمين بيحرفوا كتابات الرب هيكونوا اتقياء مع كتاباتي او فيما معنى هذا. وقرينا كلام اوريجانوس الاسكندري لما قال ان انا معرفش غير فالنتينوس ولوكيانوس وماركيون هم اللي بيعملوا كده. هم بيعملوا كده ايه؟ لما كالسس قال ان المسيحيين عاملين زي السكرانين اللي بيعوروا نفسيهم لان هم بيحرفوا كتبهم عن عمد لاشكال كثيرة مختلفة من اشكال التحريف. فبالتالي لو احنا قلنا ان المسيحيين حرفوا عن سوء نية او ان الهراطقة حرفوا عن سوء نية، هنفتح باب ان الناس كانت عايزة تدمر الكتاب المقدس او تحرف رسالته او ايا كان عن عمد. عاوزين يسوقوا الموضوع مش يحسنوها. فهنا بيقول يضاف إلى ذلك أن بعض النساخ حاولوا أحيانا عن حسن نية أن يصوبوا ما جاء في مثالهم وبدا لهم أنه يحتوي أخطاء واضحة أو قلة دقة في التعبير اللاهوتي. يعني هو بينسخ المخطوطة القديمة وهو بيقرأ من القديمة بيشوف حاجات هي بالنسبة له بدا له أنه يحتوي أخطاء. يعني من وجهة نظر الناسخ هو شايف ان هذا النص اللي انا بنسخه محتاج تحسين، محتاج تصليح، محتاج تصحيح. فاللي هو شايفه غلط لما بيجي ينسخه بيصلحه لأي سبب من الأسباب. فهو بيقول أن يصوبوا ما جاء في مثالهم وبدا لهم أنه يحتوي أخطاء واضحة أو قلة دقة في التعبير اللاهوتي، وهكذا أدخلوا إلى النص قراءات جديدة تكاد أن تكون كلها خطأ. يعني إيه تكاد أن تكون كلها خطأ؟ يعني أحيانا الناسخ لما بيكتشف خطأ من وجهة نظره بيكون ده بالفعل خطأ وقع فيه الناسخ اللي قبله. وده له مثال مشهور جدا جدا اللي حصل في المخطوطة الفاتيكانية في الرسالة إلى العبرانيين. النص كان بيقول شيء معين، فجاء أحد النساخ اعتقد إن هذه القراءة أو هذا الشكل للنص غلط، راح محرفه. فجاء واحد من المصححين اللي راجع المخطوطة فيما بعد زمنيا وجد ان النص متحرف عن الاصل اللي كان عليه في المخطوطة، راح رجع الشكل زي ما كان في المخطوطة اصلا وراح كتب على الهامش: ايها الاحمق المخادع، دع القراءة لا تحرفها. يعني انت حمار مش فاهم حاجة، المخطوطة اصلا كانت صح،
انت افتكرتها غلط وبتصلحها، لا خلي الكتابة زي ما هي ما تحرفهاش. فبالتالي احيانا الناسخ لما كان بيكتشف خطأ ده كان بيبقى فعلا خطأ وقع فيه ناسخ او مصحح قبله وبيصلحه. لكن غالبا لما النساخ كانوا بيظنوا ان ده خطأ محتاج تصحيح او تصليح كانوا بيبقوا غلطانين. وهكذا ادخلوا الى النص قراءات جديدة تكاد ان تكون كلها خطأ. ثم يمكن ان يضاف الى ذلك كله أن استعمال كثير من الفقرات من العهد الجديد أثناء إقامة العبادة أدى أحيانا كثيرة إلى إدخال زخارف غايتها تجميل الطقس، أو إلى التوفيق بين نصوص مختلفة ساعدت عليه التلاوة بصوت عال. يعني شوية تحابيش في النص بنظبطها علشان إيه؟ النص يكون مناسب أكتر لطقس العبادة. وبعدين بيقول: ومن الواضح أن ما أدخله النساخ من التبديل على مر القرون تراكم بعضه على بعضه الآخر. الأخطاء المركبة المعقدة، إني أنا لما بنسخ من المخطوطة القديمة وبعمل مخطوطة جديدة حصلت أخطاء أثناء عملية النسخ، سواء عفوية غير مقصودة أو تحريفات مقصودة عن عمد، فبقت المخطوطة الجديدة مختلفة عن القديمة دي راحت خلاص. الجديدة اللي مليانة أخطاء هيجي واحد ينسخها، هينقل كل الأخطاء القديمة وهيزود عليها أخطاء وهو الشخصية، سواء عفوية غير مقصودة أو تحريفات مقصودة متعمدة. فبالتالي عدد الأخطاء مع عدد النسخ بتتضاعف وبتتراكم. علشان كده في آخر الأمر زي ما قرينا في اقتباس قبل كده عدد الاختلافات بيبقى مهول مع الوقت. فهنا بيقول: ومن الواضح أن ما أدخله النساخ من التبديل على مر القرون تراكم بعضه على بعضه الآخر، فكان النص الذي وصل آخر الأمر إلى عهد الطباعة مثقلا بمختلف ألوان التبديل ظهرت في عدد كبير من القراءات. ففي النهاية إلى زمن الطباعة. يعني إيه إلى زمن الطباعة؟ يعني قبل ما الطباعة بالمكن يتم اختراعه، قبل كده الناس كانت بتنسخ إزاي؟ يدويا. فالناس عمالة تنسخ يدويا، الأخطاء عمالة تتضاعف وتتراكم. فلما جم بقى ياخدوا النسخة دي في النهاية ويطبعوها باستخدام الآلة أو يعملوا منها نسخ باستخدام الآلات، هذه النسخة في النهاية المطبوعة بقت تحتوي على عدد كبير جدا من الأشكال المختلفة أو من الأخطاء اللي تراكمت مع الوقت. فالنقد النصي بقى بيعمل إيه في النهاية؟ بيقول: والمثال الأعلى الذي يهدف إليه علم نقد النصوص هو أن يمحص هذه الوثائق المختلفة لكي يقيم نصا يكون أقرب ما يمكن من الأصل الأول، ولا يرجى في حال من الأحوال الوصول إلى الأصل نفسه. احنا بنقول إن تعريف علم النقد النصي هو دراسة مخطوطات أي عمل أدبي ضاع نصه بهدف إعادة تكوين النص الأصلي أو أقرب صورة له. يعني إيه إعادة تكوين النص الأصلي أو أقرب صورة له؟ يعني إيه أقرب صورة له؟ خلي بالك هنا في المرجع بيقول إيه؟ إن هدف نقد النصوص هو أن يمحص هذه الوثائق المخطوطات المختلفة لكي يقيم نصا يكون أقرب ما يمكن من الأصل الأول. وبيقول نقطة في غاية الأهمية: ولا يرجى في حال من الأحوال الوصول إلى الأصل نفسه. يعني إن احنا من خلال هذه المخطوطات اللي احنا بندرسها وبنفحصها وبنقارن ما بينها بنكون نص جديد. النص ده بالنسبة للعهد الجديد هنا الراجل بيقول لا يرجى في حال من الأحوال الوصول للأصل نفسه. يعني احنا متأكدين ان النص اللي احنا هناخده من هذه المخطوطات مستحيل يكون هو الأصل نفسه، لكن نحاول نقرب على قد ما نقدر. يعني ايه بقى نقرب على قد ما نقدر؟ الأمر متعلق بحال المخطوطات اللي احنا بندرسها.
لو احنا قلنا ان الاصل من القرن الاول واقدم المخطوطات مثلا من القرن الرابع الميلادي، في فترة زمنية في النص، هل نقدر نقول ان النص اللي احنا هنستخرجه من مخطوطات القرن الرابع وما بعده هو نفس النص اللي كان موجود في النسخة الأصلية اللي من القرن الأول؟ صعب جدا ندعي هذا الادعاء، لأن احنا عارفين ان في فترة زمنية في النص، فترة مظلمة، النص كان بيحصل نسخ منه فيه، وأثناء عملية النسخ كان بيحصل أخطاء سواء عفوية أو مقصودة، واحنا ما نعرفش عدد الأجيال اللي ما بين الأصل وأقدم مخطوطة. فبالتالي أقصى شيء نقدر نقوله إن من خلال دراسة مخطوطات القرن الرابع وما بعده بنقدر نستخرج نص هو أقرب ما يكون للأصل بالنسبة للمخطوطات المتاحة. لكن هو قريب قد إيه وشبه قد إيه وهل بيحتوي على الأصل ولا لأ، ما نقدرش نعرف، لأن ده بقى غيب، لأن احنا ما عندناش الأصل علشان خاطر نعرف. ومع مسافة زمنية كبيرة ومع عدد كبير من الاختلافات بقى صعب جدا ان احنا نقول ان احنا قريبين جدا جدا من الأصل. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. مرة أخرى قرأنا اقتباس في غاية الأهمية بيتكلم عن التحريفات اللي حصلت أثناء عملية النسخ سواء عفوية أو مقصودة، وإن هذه الأخطاء بتتراكم وبتتركب وبتتضاعف مع الوقت. علشان كده في النهاية المخطوطات اللي ما بين إيدينا مليانة عدد كبير جدا جدا من الاختلافات، والنقد النصي بيدرس هذه المخطوطات وبيفحص هذه الاختلافات علشان يحاول يقرب على قد ما يقدر للأصل. لكن هنا زي ما قلنا ان في حالة العهد الجديد كثير جدا من العلماء بيتفقوا على انه لا يرجى في حال من الاحوال الوصول الى الاصل نفسه. لو كان الفيديو عجبك لايك وشير وسبسكرايب، لو الفيديو ما عجبكش اعمله ديسلايك مش مشكلة. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.